قدسك لك ولا تريخلها نقول مفرسي تنبلو ساعتنا ريخلا نسخاقن أوريز بدي أخاص انتهى قبل حنت عارف حنت ساعة تسمعني تي أنا ما لكم أبزي لازم أوريز بالعقل بالكستخصنا جيت أنا أقول لك أوريز حجي نحنا ناي تشايناويان مقبي كم زي ديئتا خمسي قلت قبل كلا هاري خلا نبسخا كنت أقول تدري خا قال يا أوريز تبلع لازم نحنا قانت أنا لك هذا إزس مقبي كنا احنا سي كنا نزار بزعبا مقبي بزعبا قال بزعبا أوريز كنا نزار كنا تعارك جيت أي شكل بسيرك بوليتيكا زي ورد عندي نحنا لك أنا الحلاسي آياتات كاينة مرح سي بوتا هي بالكارس جمتر كان كنت عنكم ما عادش مجزات الكسي بقى قدس يريك هو أبوتات كان نمتلا أختنيرو حقها إحنا قلت تلاخنا يلن دويلنا ريخا لها بركنا قمد أسيرنا لا عمريتنا ندبدبيلنا حمل من العلقينا ما عطوز بتخ ود خريستيان ويكا ود تقرين راينا منن حساب نحوارنكا كابقاحنا قريتنا قعفنا تبقوا كسبقعسوا آمنكا نفاقنا مجزات مغانكا نقو عزيز بالسماعكا نقو عزيز بالفرتكا نحنا خفلتوك من عندلي سلام انتاي احنا مجزات نتسلينا خم مجزاتنا نعدل نسخاقن بعداو حيلي تايت قبر مال تدقف نحنا خان بعداوي ندقف لينا انصار بعداوي حيلي جزائنا نحنا جزاء دبرسي حتى هاجرنا سي زي دلسي كالينا تقاليسنا هاجرنا خاونينا مالي سلازي زاس واينا نحنا سكون طاريكم بوتا يبلكم مريت يبلكم قلت يبلكم اني لكم الصومالاويان يخم تنت ورنا كشفن معمم يعني زي يمنا خصدوكم خلينا نونا نحنا السلام غيرنا نبرينا بزبركمنا ببهلن حقن ندابا تقرينيا نخيدنا تيركمنا راي صبغه كل واقعينا كم زخن قورينا نحنا له تيركم ناخذ تاي تشقر لنا حانت جليبيان حانت خشوف اليمنا مفناوت عبي يزلو كوش تاي تاريخ له تالو زي اغو زبال سلازي حساب الحوار مقحفكم تاي ابزا هاجر كن ناي اسلاما يالو كاثوليك يالو ارثوذكس يالو تخابيرو نزا هاجر زي ازم سي تخابيركم نوبر تدريهم نوبرو نونا هاي نبرنينا توتاخ نبرينا مس ود بشاشة خوينا خنفتنينا مس دعمن سريع خوينا كوينات كل ولعينا تقول تخونكم كا أجمعنا قول يفدي يفدينا قول مريت إتراسي في مسكر أنت أمامنا كاتسل على عارك سلام ما ميت ولا علي زاربانو أزاربونا علي نو علي صح عندي ثلاثة زين تزاريب على غاديتك أزاربو دولار سلك ما يكون عصر حسرة حساب دولار تعكس قبل حساب حجي أبزي أرسسي أنا أنتي دبل حساب على نمسيلكم حزب تقرينيا وحزب كبساسي توتال تبني دي هاولا ساعتي زي قبل أين بكانينا السيود تاخد فرار حمد سامي هاي تسكي وانت ما خلاص زاربو زارب الله بدد حريت انا انت مقدمه تاني انا عادي تبني ابي قدام اني صاري كاد ورد حنسا 100 غرام دولار وجهها تدفع فرنا انت منك صاري كان خلنا هرجيتنا كلنا حنسا حجي أبز قداي حجي أتاتنا هنا حسابنا يتولتنا حجي أنت الله مسيلكم حزبي كبسة بتفطروا مجزاتي دي قبل حزبي لمنتاي حزب كبسة أبقوبو ينبر لمنتاي كرمزني تاهينو بلعي رئيس لغو ماسناي تركي تينا يبقى حقوتاتك لجمهورون السنكت كتصلني غاب تركي عريتك هذا اللغة حجي حزبك بس سلمت أبقو ينبض سلمت هاي كاني أب حقوتاتنا يتهينو أب ميدا ينبض ترجعني مجزات السنة زي كبل جل عمل مجزات التنيان
حساب متقبلها أجي مس جزائي حيلي تسمبيركا نجزاء حيلي كتفرسو خمدي سلازفلت إيه كاب ميلا نجوبو سفير تمجزاتو دفطرو تكنيكي زي هجي كابونا أبو حجنا أمنت طاليان حجيني إرترا هاني سواي بزقبا ملكع فابريكات هذا أمولو أفريقيا ديلي أب إيسيا ديلي أب إرترا ناي كلام فابريكا نحر داري غازي كاب أفريقيا تا دقدمت دبلتت زنبرا فابريكا إرترا يعني طاليان هاني سواي جن مزغلو هنساتا جن أبوتاتنا جن مجزاتنا طاليان يتقبلون حجينا أمنت سي كاثوليك حجي نحر داري هما كاثوليك بتعمي أنا حجي كابتي دودنقو هايمانوت كاب كله غابز جوجما جوجنا هكم زي إسلامي توحدي كريستياني دبينت إيدي قلدو أنا لا كاثوليك هايمانوت يزدن أنا من تايت الألقى أب حسومن أب تعمن جيزي حنت عينة كاركتري دلو لمن تا حجي إزغلو زي إنتا تقبرقن اتحزب كبسا كم زيناي مجزاتي وين تا يقولو نعملت حجي أبي إرتراس أنت عينة تروح على حجي كاثوليك مزغلو تبوق سناي مقبار صروحهم مالتي كاثوليك سي أديتات ناسي ولا أنا حجي بناي كاثوليك بتكريستياني توليده أويش اسمرا أسمرا سيكون روما جن أزي حجي انتايو بحافة قطرية والله حزب كبسة أبقوبو مسفريو مجزاتي كابزي مقبال بحلي كتفلتو ضلكم ما جمرتا تمغزاتي زغبل جن بقى مع كورناي طليان مع كورناي تركن على حاسي أب كتما يسلفني هنجي ودنايب مع كورناي حاسي هجي صار أمنت هجي سي إثيوبيا سي بعبان تاي تبدلا حزب إرترا دمسيسي إرترا كوكواتا تراي إرترا ناتي يبلو بقلسي قال ولا حد البول ولا قال يلا سغاني نزع لامازي كساسي نزع لامازس كتقبري تيا ناي تركي لصنحت ملحاسيا مالتي سغا حجي سغا تتكامي ما شاء الله عليك يا طاهينو انا احس ذكاني هفتيم كاغا بس قدايزي بعدل مسا حزب إرترا هفتيم كاغا ግን ክሳትካ ተትቅንጠብ ኢኻ ክትብተኽ ኢኻ ክሳትካ بعدل መጻኢ ህዝቢ ኤርትራ بعدلنا ተፃዊትካ ስቑልካ ምዝላል የለን ወላሂ ወላ ብመጅሙዓ ኣነ ክርሽርሸኩም ብቕዓት ኣለና ኣነ ሞራል ኣለና ኣነ ምክንያቱ በኣና ክትህፍትሙ በኣና ብሕብረተሰብ በቃ ሕጂሲ ኣብ ሓንቲ ወርሕሲ ክልተ ፖለቲካዊ ዕላማ أصدقكم اللهم تحنتي الخيرية تحنتك الفاطمة دعك لها الحليمة واتمسنا ولا تصوب ولا حاسب حنساب شكلك ذاته وضع الحرام يا يا خزيك حبايب الحليمة الحليمة الجسهم مش حجر مش عالم إسلام أو من قصة تقولوا إسلام عالم كتقولوا ولا حزب كتدحلوا حنت سدرا بيت كتدحوني تقولون يوم حنت سدرا بيت كتدحوني تقولون إذا بهاجر درجة بحزب درجة أبتطح بايتهم مسخهم مع كل كتل حسوا تقولوا أبتطح بايتا حمد كتل صفي تقولون يوم أمن كتلوا أسي تقولون يوم لا هجين أنا مسيلك تاينوسي سدرابيت كتدحين دي تغير أنصار سدرابيت كتكال استوعلسي بقى إرتراس إسلاموي تهاجر كجبرائيل كالتلاعيل كادل خاص حساوي سدرابيت كمولو أب دقة أسفيركا أبو حسبو تاقميت كاس بسدرابيت ناخد طالع مدانا قري كم سبحان الله أسمرا سيكن دولو ما قطعنوا نو أسمرا والله إرترا أنا حنكي يا عبد الله تمزي سكت القفيف كي مسلكم سراويت كله حنكي قلا تمهراي كله حنكي عبد الله سيفيل كله حنكي عبد الله حجي سقطكم سبكا حساب سلازي بولكم بوليتيكاو علامة سلازي بولكم وتعدراوي تمكرو سلازي بولكم بكا تقبل الكاسي حجر كتعنو هزب يعني ها خابت دي خا تنبل ما من دي خا توقع
أبدي خطأت حراي مس أبيس حزا تعرف الله سامي عديت تنبل لغمات على عرقي لغمات تنبل تولدني تولدني والله جزاك فيتا أنا كسارة سركم يا أديس أبا خمديت نقول قبلكم يعني تولدني أديس أبا خمديت نقول خمديت أنا أدي حمود فالفال أعمل حسابك ولد 100 قبر 100 قبر لا قاعد تزارب عديك 100 قبر أسحب بس درابيت ناتنا كتلاقى توعسي إسلاماوي من قصة تتكلم فيها ميت قبر الصغا سدرابيت كتدعي هاي تكلميها هذا صغا علي بقول من داياني بيتكلم بقول لهم داياني سي سكت نزلت تلكم كخرتو كازيا كم تحمل بورد 100 قبر أنا أسمع حزبك بس برغة قوتات يسفر حزبي سلمنتاي برغة يسفر سلمنتاي قبوه يسفر مبكزاتي زي قبل حزبي كما قال حاس معك ولا يكون داياني بنتاي مزقور نيرهم كم يقري مزبزون نيرهم نقرا الناس كان يشتكي كم زي حجي تاهينو تقبل هذول تاهينو حجي اب تركيا اوتيل غزيو مولو ريو كيد ناي تركيا ها قبر كيد كان ريو كيد قبلها خفل ابو كيد تخطط له تعالك زين بمن يوم كتحجوا بمن بود من يوم كتلاقوا صارتكم سدرابي كتدحونوا دي تقولوا والكسب كتدحونوا دي تقولوا سي اسلاماوي هاجر كتقولوا واي بعد صارتكم دي فلتم اسغا اذا ادم عمر دبل ادم يهودا ابزي الله بزي مثال بزي فرنسا واي دي فلتكم سخمز عبيتي ፖለቲከኛታት ዓበይቲ ተመክሮ ዘለኩም ዓበይቲ ሓለይቲ ህዝቢ ትመስሉ ስድራ ቤትኩም አቡ ሕስቦ ተቐሚጥኩም ኢኹም ትብለለኹም ያ ከዳቢን እዚ ደሓለፈ ሓተ ትፋዕ ተመን ገዊ ዋጋ ትከፍሉ ኢኹም ኣነ ክንዲ ናይ ሙሉእ ግንባር ዓቕሚ ኣለና ኣነ ግንባር ከፍርስ ዝኽእል ሰብኣይ ኣነ ዓሌት ኣይፅዋዓልካ ብሄር ኣይፅዋዓልካ ሃይማኖት ኣይፅዋዓልካ ኣውራጃ ኣይፅዋዓልካ نبعلي أنا جنبار يعني. حج بقى خلنا حنت حتى كامل حين خالد غلوة معدل. على حمل حتى اللازم هو حتى اللازم. أبو نتاعي ناس كي خصم عينا ده هنقوله فوق حتى أبو نزي هاي نقول واقع خد كفل يا غاد فلت مغنياتهم أنا ود على أنا كنا قلنا كان يبحكي لبي أدميها صغير على ما نهكا كوكاي لبي أدميها كسر مثلك علي عندي هلا صغير سدرابيت كتدحون أي تقولون يوم على مش هاجر كتدحون إسلاماوي تهاجر كتقولوا سلاماوي سدرابيت كتهانسي تقولون يوم نسوم سلاماوي سدرابيت كتدحون تقولون يوم تزارب أوكي علي سدرابيت تمسيها غاني على أماناتك كوكاي أديس أبا كم ليتوا نبلوا أخو قبلكم يعني بس سدرابيت كي تزارب أعمل حسابك بس درابي دي كي تزارب اوكي حتدفع الثمن وقاعد تكفلوا اليوم بحساب كتزارب تدعمك بحساب تزارب اوكي صوبرين على ابو صوبرين على كسم امه سبا زارب قدر في ورس على تملك كان هذا بدك حنسا حجي ابزيا كتردوا زلكم علي زي أستوعب الحج عقد حتى إذا تبقيسهم زلوا سي نحبرة مسلمنا حاليوم اليوم نزغلة تعزقوا زلوا سي نحبرة مسلمنا خطفوا زليهم زي أنا ترى بالكامل سنة براو بتعمي تبغى تحتي زي يا مسلمنا عاركي مزانايك أزاز ذكره سامع عاركي أنا غنقرك أنا نقاش عالي بعد أبال حمسة زورها قرأوا أقول قلودي أقل تشيهن 4 حموشين كابسود كاب إرسال نفسودان مسوت أبو أما كتلوباتي نيرالي رجعنا لها أبجوب سودان مسحزوننا عي ناتي أدراشا مسابكم سخاتد لينا غيرهم نعي فولينو مالتي كتلوباتي غني الله نعم أنا أسافر عندها كلتهم دي رئيسة عمد حبيبك أنا حسب ميتين دقيقة تاونكم يوم تاوني دمركم حط عيتي لو قبوا قلتو
حجي شعو التي في ناي سلطة ناي السودان مالتي سخمز يوم معارضة قد كوني غيرهم نعي بقديتها ياتو مالتي حجي شعو أفت جزيتي معارضة نيرم طبعا تودبات يعني سلف ديمقراطية إرترا مسفن حقوس زيوم نبع التيار نبع ساقم وزيوم ناي مجاهدين دارقا خمزي سيلكشن نيرو ترجعان لها؟ أنا فتحت حجي زيوم حجي وانا فتحت دينا خدمت حجي حجي اتي امناي مجاهدين حجي افتي تقاوموا دم بس انا اقول له ترجعاني حجي ابالات سراويت نيرومم حد حيل قال زغون تراغا انا حجي ناتي انا اليوم برتكل على كل هجمانياتو ولا اكلوا بقعتون مولا يكونكم غنياتو ناي موقعتي إيدي سلزلني ناي إجري سلزلني نولو قم لبها النجار يلن أفتي نعنا تعملنا في مدة بيقولون حرا حتى هجي حتى لنبلغ بوليتيكا وبتسعفسي مني ولا ما أنا كزرع لبس لدلو خمسة بوليتيكا وبتسعف ده أب إمارات يدلو الله وتهدروا حلا في حرا وتهدروا حلا في هذه فلو يدبلو نزي نزنا حجي كل فتنا كلام قرار استي نزنا حجي كن كل تعبي تيجي قطعلو حدا تعبي جي كانتايو مسألة إثيوبيا خيتكا تجبر تقاومه زي تقاومه يكونن منياتو كاب إثيوبيا كركب صغير حيلي وكاب إثيوبيا كركب صغير حومبر سلام يلن رهوا يلن حدا كلاي نحنا إيرتراويان شجرنا السيستم لأمبر شجرنا التحبر تسب أيكونن نحن بهايمانوت كتل عالكونكا كتتا حجي نحن أنا بهايمانوت نحن كل عالكوينة كتتا قدامي مساقا يا خجاجو سامي مساق قدامي مالتي نحن قربيتي يكون كاسي مساقا يا خجاجو أبوي بتسعني بسرعة تبتسعني ترجعنا لغا مغنياتو بهايمانوت كتوديب كذا لغا بتنايت السرعات نتي السرعات دفر السيستم يكون لزنتاي لاني جيرنا لي زوقع نتي اوشتي حبرتسب إرترا اب إرترا دنبر كابتي نايت السرعات حليف كاسي نعو تبديلو خنسو نعو دوقع سرعته ودبغا توديب كذا لغا جانا يتودب يكون كنت بالله بإسلام يتودب ولا بمجاهدين يتودب يكون كنت بالله تودب بالله كتودب أنا دمر كسر كذا يكون كمان ساينا اسكا انت تردي اتكات اللي انت حزب لك له يعتقد بينا دحان كلهم مولي انت حزب لك له نابنت زوم ريخ يا مان خزو ما ب كازا زولوسي زوم حماس نمريت ناي كازا خلو دحونا ناي لومسي كنا تولي امس اسرائيل امون غساسي غرماني استفا حزب غرماني حزب غازا يتفي أنا كوي بلا لغوكو. حجي لتي مؤمنان بالحجي هزلنا. حجي يوم كاسي. برافو. كنتارو خوينهم سي. أنت يوم كمتو مسمعني مستانك بانك زعاتغ نايسو ساعة عم تاريخ زلوا حيلسي أنت يوم كوجور زري زلوا. كلاي كاسي نمس وجبة شاشة مس تلا حزبية ترى أزخ قبر حزب زلوا حيل خون كاسي. أنت عينة بوليتيكا وعود نخوم سيرم زدري زلو أرجع نتصر تيجي كامل لسه نحزب مسلمنا يتقوم اليوم كلا حزب مسلمنا ورحي أبانديرا أبوليتيكا خوتو ما أنا هيمانوتي كوري أيكوننا أبوليتيكا مسكري كجبر تغلال لا ما يكمز ورقي كمز العلو زلنا مسكري أمتي أو قاعدة قاعد تقولي
جها ورحوكم أمتكم بانديرا بوليتيكا كتوه خلوسي هايمانوتم بوليتيكا ببين ليكون نيسلو أباخا ودعالي هو حجي السيكويو تي انتاي ديو حدا زتبلو دلغا كلا اي كاني نامنت حجي ابزحنت ورحسي كلت ودبات مسريتهم اذا حكنت كم زي بيقولوا دبرها الكامالتي تحنتي الخضراء يلوما تحنت قاني الفاطمه يلوما رجعنا لغا حجي حكنت دي بيقولوا علامه مخانو حدا الزلو مالتي كلا اي بقطتا اتي حدا غانا زي بإثيوبيا خمت زغلسي نريو لنا نحنانو كاب إثيوبيا كمت زغل حيلي انتاي دعالم حيليو وين من تاي علامايو علامة أنصار حزبي إرتراي أنصار حزبي هجي اندار حزب دي لغاني حقر يلن هجي حقر مفراتي مالتي مخنياتو ورار كان كايدنا إرترانا هنا يمدولو دلو بقلسي قال ولا حنتي بوليتيكا وقوانقوات تزاربو نقر يلن كأي بحرنا هنا يمالت لأنك أي بحر حيزهم أتي مريتون كحزوهم تذيك دليتات ناتون نزيو هجي أنا كتفاكم يقول ببيهر يقول بأوراج يقول تفتيني يقول قد محجنا أمنت ناي ساهوني رو الدابي ناي عفر ناي كناما ناي جبرتي النهضة مجاهدين ناي ناتي آل ببي ما ماسي بزوحش من نقلابتك نيريكو أي نبرانا يكونن قن ولا حانت الدفريو علامة يلن تاي لاني سدرابيتاتو لكيمي يخيلو نامنت حجي أبرو بحداث دتقبره حد اوبريشنالو زي ابرو بحداث تقبره هايمونوتاوي قالسيني نحن بزعبا تاريخنا آخر الزارب سنين بزعبا حساب من الباب زاربنا يا أخي أنت يدخلنا الخصام زاربنا حجي بخمس عينة أولاد ودعالي عبزيات حسب كيف تصني تقرار زي مثل كازلو حجي كل اللي زبط ممرتها حنسباني نبايا مسلني ممرتها غير فلك لا حجي بحافشة زي بحافشة حجي بحافشة زي نمانم إيرتراوي سقاطي بفلاي كاني بمسلم حبرتسب أنصار إسلامنا هم تكالوا سدلهم سوم أنصارتي مسلم حبرتسب أنصارهم تكالوا سدلهم أنا كورك أوكي حراي تزارب اسكي ندور اسكي نيشتا دلابو نبايا لا حنسى عليك لو تسهل دولار كيسوري كما هذا اللي حد ده يطرح كورد يعني بزعبة التاريخ اللي ما لا يسارف بابا اوكي تفضل تسهل وجزانا فعل ودي وجزكم سامي هذا من أبزي أزل لكم من شخص نحن سبعة دولار وأزي سبعة زي حامشة زريا بلكم حامشة زريا أبا سمرة بكا سخيري نساء وريد أي تجففن سخير كله بكا قفات ريو نبيهم اليوم أنا بجزيرة قفاي نبرنا أنا بدليتي هذا وأقول قلت هاجري كجلجل بدليتي أنا وجه حسب تجلها في سرعة كبرنا يتهاجر كمان توفق هذا قفاي نبرنا حسب تطول قفاي أبانا قفاي نبرنا أبانا سي قفاي نبرنا مقرم تكبر الله الرمى أبانا بدليت كاي كابيت مرتي أنا غير قفاي نبرنا حاصل سامي أنا سرت حاجة زوجة نعايز مدي صنع حسن نعايز مدي أنا بزعبة تاريخ الزارب صنع حمبر بزعبة ود كسبات بزعبة حجز اللي كنا تاتي كنا كن زارب صنع السخاء بزعبة تاريخ الزارب صنع زنا بركة سامي بزعبة تاريخ الزارب كسنة تردي كم إزجين بعلوك كوار الدليو بعلي أمون قاتي سلزي حامشة زوريا صغيرة غير بك بعلي مكينات صغيرة أنت أنا عاورد لهم بعيفهم كفتر دم حسب تزارب قطع إنه جا تقيد الله ولا أبتنا يتبع قيد الله أنا يقول لحس حسب الله أو تزارب
هوتيل كان ما حضر مش اب تركيا هوتيل لك اصلا انت لك بزعبه ايرترا اب تركيا لك هوتيل كيد هوتيل كان ما حضر كلت علامات كلت زي كنا زبال نغير يلن لا تركيا زي كنا فيسكا اب تركيا انا احنا بهبط غاي كنا نزرب دلنا قرفنا لكم دخاتات قرفنا ايرترا لا دخاتات ناي برجوات هاي كونت ناي برجوات هاي كونت ايرترا قال لكم على انا حسب نجي تنكف بلك خير لمبر نساميهم زرو نعم نعرف مرسي بالله حسب حسب سكت انا كورة حسب هذا كان حتى تعرف ورد يا حسب انت اي قبل ترى انت انا مش موضوع انت ترى بل شو ملو مش امسي حسب ترى انت ادي دقيقه واحده يا راجل دي دقيقه واحده يلا تفضل تمام قدامنا بملوخم تمام اول حاجه انتم يقولوا شنو مثلا تحرك كني غير ترجم لكم قليل من حربها جنقات فتة اذا انا تقرا زي مثلا زي تمام سام حوي مش كده في كم راح اخطب لهم اقام راح اخطرهم مثلا لك انا منتهي قاتري نحكم تطبالوا مش هيك نسيكم ابجا اخطب مسلسل تقول زي انا حكم هنا اكملكم بملوخم ترجعتكم قال ايه دخل عخل نسخه تعالي تبر على خسباي كنت ما ادري كل خاني نسخه انت تحس كان لها تروي خلها انت اخوين كان لها انت الادخه للاسلام تبي راح يزنك الاسلام ابو الاسلام اسلام تجربه اسلام كم يوم اسلام كم يوم بعد النسخه مش عندكم يا شيء انت اسلام يكون انت خرسان يكون انا حنزل نسخه انا مسلمين انا مسلم ابدا قدر لهم سي هاجر يكونن سدراجه سنفات يقوم سنفات انا ايرترا هذه ايرترا يدلوا انا ايرترا مسلم سترابيت كتدحوني تقولوني هم بلف هاجر سترابيت سي كتدحوني تقولوني هم يدلوا ايرترا يدلوا انا استغل اسلام كتواه عادي هذا سلام يود قبرين على قسم امك يعني ودي Yeah, I thought you are going to Australia. Why I asked? Oh yeah, I'm going to Australia. But like the donation, it's to go. I have Nanzolo. ብዙሓት ሰባት ዶኔት አይገበሩን ስለዚህ ሓግዙና አውለኩም ሓግዙና እቲ ኣብ ኣውስትራልያ ዘሎ ናይ ብዙሓት ደቂ ኣንስትዮ ስእሊ ከምኡ 7 ደቂ ኣንስትዮ መፅአን ኣለዋ ኣብ ሕማቅ ኩነታት እዮም ዘለዉ ስለዚ ዶኔት ግበሩ ኣባ ጋር ከይና ኣስክ ተመለስ ሕጂ ሲ ከመይ ዓይነት ኣ ሶሳይቲ ኢኻ ክትሃንፅ ትደሊ ንዓይሲ እንታይ ገደሸካ ገለ መለ ኢልካኒ ሞ ኣባ ጋር ክነግረካ ውድሾ ድላይካ ኣውርደኒ ገለ ድሓን ፀገም የብሉን No, it's okay. I just want to express to you that ሕጂ ንኣብነት ዋጋ ክትከፍል ኣይደለኻ right ዝኾነ ነገር ሕጂ wait I know ካብቲ ልግሲ ካብቲ ምኽሪ እንዲኻ ክትመኽረኒ ደሊኻ ሕጂ ዓዲ ስራ የብልካ እንዲሁ ገለ do you know me መጀመርያ ኣይትፈልጠኒ ኒኻ ምን ምዃነይ ናይ ኣብዚ ሶሻል ሚድያ ካ ትፈልጠኒ ነበር ናይ ፐርሰናል ሂወተይ ኣይትፈልጦን ኢኻ right እንታይ ኢንከሜ ካምፓኒ ድዩ ዘለኒ ትካል ድዩ ዘለኒ ገንዘብ ድዩ you don't know nothing ብዛዕባይ ሲ ኣብ ምንታይ ይወፍር ክንደይ ዲግሪ ኣለኒ ክንደይ ዲፕሎማ ኣለኒ ኣበየተ ማሂረ ገለ መልስ ኣይትፈልጥን ኢኻ ምናልባት ኣብዚ ሲ ናተይ ተበግሶ ናተይ ኢኒሽቲቭ ሰላም ረኺቡ እዚ ሶሻል ሚድያ ያ ሕጂ ንሱ ስለዚ ንዓይ ንኣብነት እንታይ ገደሸካ ገለ ክትብለኒ ነረካ መጀመርያ ነገር ሕጂና ከምዚ ናትካ ሓላይ ሕጂ ሰብሲ ብፌክ ፕሮፋይል ክፃርፍ እዚኦም ማነ ፀርፈካ ንክነረካ የናስ ወላ ንኣብነት ድብለካ ደለኹ ኣነ ሓንቲ ነገር ክነግረካ የናስ ተቐበላ ዘለዉ ሰባት ናይ ኮመንት ብሎክ ድገብሮም ኣነ ሓንቲ ክነገረካ ሕጂ የናስ ናትካነ ወላ ሓንቲ ነገር ምሽ ኣይድግፎን እየ ግን ኣይፀርፈካኒ ክፀርፍ ኣይኮንኩ ንስኻ ድዛረብ ወላ ኣይደግፈካ ሲ ክፀርፈካ ትርጉም የብሉ ንፀርፍስ መልሲ ትረክበሉኒ ሕጂ እንታይ ክብል ደለ መሰለኝ ሕጂ ኣነ ግን ሓንቲ ነገር ክሓተካ ኖ ናትካ ሕጂ እንታይ ደ ትገብሮ ነገር ንዓኻ እንዲዩ ማለት እቲ ናቱ ውፅኢት ንዓኻ ይረኣየካ ክኸውን ይኽእል እዩ ንዓይዲ ይረኣይን ንዓኻ ክረኣየካ ክእል እዩ ግን ኣነ ሓንቲ ሓተካ ሕጂ ስኻ ናይ ፖለቲካ ተቃዋማይ ኮንኪ ካ መፂኻ ደለኻ ሕጂ እዚ ኩሉ ትገብሮ ዘለካ ሲ ሓንሳ ኣያምና ሕጂ ጌጋ ርግት ከለካ ጌጋ ክብለካ መሰለይ ያ መሰላለካ ያ
እጂ ንኣብነት እስኻ ደጋፊ ዲኻ ተቃዋማይ ነዚ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ስርዓት ትድግፎ ዲኻ? ኣነ ስርዓት ኣይኮነን ዘሎ ብኤርትራ መንግስቲ እዩ ዘሎ። ኦኬ መንግስቲ ማለት እንታይ ማለት እዩ? ተቃዋማይ ክትፈቱ ክትፀልእ ካብ ዓዲ ድወፀ ኩሉ ሰብ ተቃዋማይ እዩ። No wait, I think you have ንረካ ኣብዚ እንዲ ዘሎ ግርበካ ሕጂ እዚ ሕጂ እንታይ ንዘቕረቦ ዘለና ሲ ብምሻሉ ብምክብባር ክልቴናስ እታ ሃገር ንማዕረ ትብፅሓና ዘይገድስ ንኩሉ ሰብ ኣነ ሲ ብትህትና ሕጂ እቲ ዲስከሽን ሲ ንኣብነት ሲ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ስርዓት ሲ መንግስቲ ትብልን ኣለኻ ሕጂ መንግስትስ እንታይ ማለት እዩ ኢለ ይሓተካ ኣለኹ። ሃገር መሓደር ኦኬ ካልኸ ሃገር ዘመሓድር እዩ መንግስቲ ካብ መኻለኹ ተምፀል ኢኻ። ኦኬ ሕጂ ንሃገር ዘመሓድር ከዓ መን እዩ ድመርፆ? ህዝቢ መርፆ እሞ ኣብ ኤርትራ ዝሓለፈ 35 ዓመታት ህዝቢ ኣይመረፀን ነዚ ስርዓት ኣብኡ ክቃወም ኳ መሰል ኣለካ ብለካ ኣለኹን ክቃወም ደይኮነ ሕጂ ንኣብነት ህዝቢ ክመርፅ ከሎ ብቅዋማዊ ስርዓት ብስርዓተ ህጊ ኣብቲ ቅዋም ዝፈቅድ ነፍሲ ወከፍ ፓርቲ ወይ ስርዓት ወይ መንግስቲ ኣብ 5 ዓመት እዩ ዝምረፅ። ሕጂ 5 ዓመት እቲ ናይ 5 ዓመት ሕግስ መን እዩ ገይርዎ? በዓል ወዲ ኣፈወርቂ ፈሪሙሉ እንዲ ኣብቲ ቅዋም መን ገይርዎ? መን ገይርዎ? መርቲ 5 ዓመት ዓበይቲ ዓዲ ምሁራን ኤርትራውያን ህዝባዊ ግንባር እቲ ባይቶ ናቱ ኣኪቡ ቅዋማዊ ስርዓት ክምስረት ኩሎም ተሰማሚዮም ኣብ 1997 ብዶክተር በረኸት ተፃሓፈት። ግን ብነይብኑ ጥራይ ደይኮነ ኩሎም ኣብ ቤተ ዓዲ መራሕቲ ሃይማኖት ምሁራን ኤርትራውያን ተጋደልቲ ኩሎም ተኣኪቦም ኩፍ ኢሎም ዘትዮም ኢች ኤቭሪ ቅዋም ድማ ተነዲፉ ኣብ 1900 ድማ 97 ኣብ ባይታ እንዳተሸባሸቡ ከሎ ኩነታት መፅያ ናይ ወራር ወያኔ ገለመለ ከዓ ብዙ ድስከላታት ነይሩ። ኦኬ ሃራይ ንድሓን ፅቡቅ እዚ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ስርዓት ሲ ስርዓት ኢኻ ትብሎ ስርዓት ማለት ኢትስ ጀስት ዋን ማን ፓርቲ ኣብ ኤርትራስ ምርጫ ኣይተገበረን ማለት ሲ ቁፅለይ ዘወደብ ኩሉ ስርዓት ኣይሃነፅኩን ኣብ ኤርትራ ፀገም የብሉን የናስ ክነገረካ ሕጂ እንታይ ኣለ መሲልካ የናስ ሕዚ ስኻ ትብላ ዘለካ ሲ እቲ ምናትካ መረዳእታ ኩሉ ይኸውን ክነፅጎነ ንምንታይ ነፅጎ መሲልካ ኩላትና ኣብ ስደት ኮይና ክሳብ ንዛረብ ዳሃለና ስደት ወፅ ሰብ ኩሉ ግዜ ጎደሎ ዘለዎ ሰብ እዩ። ኣነ ክነረካ ኣብ ኤርትራ ቅዋማዊ ስርዓት የለን ፅናሕና ነው ክነገረካ ግን ስደት ገለመለ ይኮና ንዛረብ ዘለና ሕጂ ክነገረካ ኣብኡ እንዲ ክነገረካ ፅናሕ ሞ ሓንሳ ሕጂ ኩዌት ሃብታም ሃገር እያ ምሽ ናይ ኩዌት ገረግረፎ እዚ ኩሉ እንዳፈለጥካያሲ ስለምንታይ ስኻ ኣብቲ ናይ ሃገራዊ ጌርካ ስርዓተ ህጊ ኣይትፍራ ኣይፈርሕን እየ ስኻ ኢኻ ክፈርሕ ክነግረካ ንምንታይ ብለካ ኣሎ ክፈርሕ ብኸመይ ፈሪሐ እዩ ኣራይሽ ፅቡቅ ስኻ ሲ እዚ ኩሉ መረዳእታ እዚ ኩሉ ነገር ኮለካ ሲ ዋይ ስኻ እዚ ሓለፈ ግዜስ ንምንታይ ምስ ናይ ህግደት ነርካ? ኦኬ ከመይ ማለት ወይስ እዚ መረዳእታ ናትካ ሕጂ ኣብዛ ውሽጢ 2 ዓመት ዲኻ ፈለጥካ ወላ እንታይ ኢኻ? ኦኬ ሃራይ ፅና ኣባጋ ኣይ ቲንክ ስሜታዊ ትኾን ኣለኻ ብዙ ክስታይ ግበር ሓደ ናይ ክሌማዊ ለውጢ ዝቃለስ ሰብ ተረድኻኒ ነቲ ስርዓት ደግፎ ይኮነ ሕጂ ንኣብነት ኣነ እዚ ኣብ ዝኾነ ናይ ህግደፍ ፖለቲካ ክነጥፍ ሪኢኻኒ ኣይትፈልጥን ኢኻ ወይ ሓላፊ ማእኸላይ ሽማግለ ሓላፊ ናይ ኮሚኒቲ ወይ ድማ ኣብቲ ኮሚኒቲ ብዙ ተሳትፎ እውን ኣይነበረኒ ዓባል ህግደፍ ኣይነበርኩን ኣነ ተረድኻኒ ኣባላት ህግደፍ ሓንሳብ ኣባጋ ኤነርጂ ባይትወዳእኒ ኣብ ኤርትራ ሲ ወላ ናይ ኣወል ሰይድ ኢንተርቪንተር ኢኻዮ ሲ ብሙሉ ብዛባ ናይ ገረብ ገለ ይዛረብ ብሙሉ ኤርትራ ሲ ብክሌማዊ ለውጢ ትጥቃ ሃገር ስለዝኾነ ቀልጢፍና ገረብ ክንተክል ኣለና ከምዚ ክንገብር ኣለና ገለመለ ኢልና ኢና ንዛረብ ኣነ ዋን ድግፈካ ያው ኣነ እስቲልና ገርመ ኣነ ኣብ ፖለቲካ ዓለም እውን ተዛሪበ ይፈልጥ ሓንሳ ኢና ንክነረካ ደጋፊ ኮይነ ይፈልጥነ ኣነ ሕጂ ናትካ ኣቤት ዝርበሻ ኣለካ መሲልካ ብናተይ መረዳእታ እየ ንብለካ ኣለኹ ዳንተጋጊ ትነገረኒ ኣብዚ ናይ ዝንስኻ ናይ ኮኮናት ገለመለ ምፂኻ የነበርካ ብምሉኡ እስቲልና ኣነ ድግፈካ ናትካ ሓሳብ ብለካ ኣለኹ ወላ ሓንፀገም ኢሉ ሕጂ ግን ስኻ ካብቲ ናቱ ነበረ ሓሳብ ወፂኻ ኣለኻ እምበር ብለካ ኣለኹ በታ እሱ ሕጂ ኣብ ኤርትራስ ንዑ ነፂጎምኻ ድዮም እንታይ ገይሮምኻ ብዛዕባ ናቱ ጥራይ ፖይንት ሒዝካ ተዛረብ ብለካ ኣለኹ ብዙሕ ሰብ ክድገፋካ ክእል እቲ ናትካ ጌጋ ከዓ ኣነ ሕጂ ኮ እሱ ንኮ ኣብ ጊዜ እሱ
ሓንሳ ክነገረካ ካብኡ ወፂኻ ኣብ ካሊኻ ከድካ ርዳእካ ሉ ሕጂ እንታይ ትገብር ኣለኻ ኣብ ካሊእ ኮነ ከይደ ኣነ ኣብ ካሊኻ ደለካ ሕጂ ኣብ ከምኡ ተለኻ ኩሉ ሰብ ንጠገፈካኒ ፕራዮሪቲ ዝበሃል ነገር ኣሎ ቀዳምነት ዝወሃቦ ነገር ስለ ዘሎ ቀዳምነት ንምንታይ ካባይ ብዓኪብካ ሕጂ እቲ ክትምልሰሊ ትደልዮ ነገራት ብፍልጠት እንተመለስካ ይፅቡቅ ብስመይት ተዛሪብና ድመፅ ለውጢ የለን ማለት እዩ ግን ከም ሓደ ክልተ ማለት ከም ሓደ ኤርትራውያን መጠን ከም ደቂ ሃገር መጠን ሲ ዲስከስ ጌርና ወይ እቲ ኦፒኒየን ናተይ ትቕበሎ ወይ ከዓ ናትካ ኦፒኒየን ንቕበሎ ብዓድ ተረዳዲና ብሰላም ንፈላለ ኣብ ብስመይት ግን ተዛሪብካ ድመፅ ነገር የብሉን እጂ ንኣብነት ኣነ ስፔሲፊክ ፖይንት ኣለኒ እቲ ፖይንት ግን ክትምልሶ ቅርብተ ከቢድ ክኾን ይኽእል እዩ ዳሕና ዓቕምካ ክበካ ኣነ ሂዘየ ዘለኹ ስትራቴጂ ፅቡቅ ስትራቴጂ ሂዘዮ ናተይ ኣብ በቃ ኣብ ነፍሲ ወከፍ ኤርትራዊ ኣብቲ ዝነበረሉ ሃገር ኣብቲ ህብረተሰብ ስርዓተ ህጊ ክህነፅ ኣለዎ ሰብ ተራን ካብ ምግራ ወፂኻ ኣለኻ ማለት ሕጂ በቲ ጀመርካ ንግዚኡ ግን ኣብ ኤርትራ ክገርም ሕጂ እቲ ናይ ምግራብስ ኣወንሲፍካ ኣወዳዓኒ ባ ሚስተር ኣባጋ ክነግረካ ኣብ ኤርትራ ዶ ሰብ እንዳተዓሰረ ሰብ እንዳጠፍአ መኸራን ሽግር እንዳበልዓና ነዚ ኩሉ ከማን ኣብ ልበይ ገይረዮስ ኣብ ኤርትራ ከይደስ ገረብ ክገብርሲ ኮኮናት ሂዘ ከዓቱ ብዙ ፃዕሪታት ገይረ እቲ ስርዓት ግን ኣይኮነን ገረብ ክገብርሲ ይብለካ ኣለኹ ኣይኮነን ገረብ ክተክል ነቲ መሬት ከማን ፈንጂ ገይሩሉ ንዚ ስርዓት ንባዓት የለን ዝኾነ ነገር ክትቃልስ ኣይትኽእልን ኢኻ ሕጂ ንስኻ ምናልባት ደጋፋይ ክትኮን ትኽእል ኢኻ ተረድኻኒ ሽግር የብለይ ኣነ ደጋፋይ ስለ ዝኾንካ ከምዚ ኢለ ኣይዛረብካኒ መሰልካ ይደግፍ ድላይካ ግበር ነገር ኣነ ከማን ተቃውማይ ስለ ዝኾንኮ ንዓይ ወላ ሓደ ሰብ ኣነ ተቃውማይ ስለ ዝኾነ ሰብ ኣይፀሎ ቀዳይ ነገር ኣነ ግን ሕጂ ኣነ ስለተቃወምኩ ኣብዚያ ግን ታፍ ትኾነሊ ኢላ ኖ ክንራ ኣነ ሓሳብ ክንቀያየር የደለ ተረዲኻኒ ምክንያቱ ኣነ ድገብሮ ዘለኹስ ደስ ኢሉኒ ገብሮ ኣለኹ ሓንሳ ብራዘር ባጋ ብዙ ታይም ይበካ እንዴ ነቲ እስራኤል ባዛርዎ ማለት ናይቶም ኦኬ ድሓሚት ገብረልከ ሓራይ ፀገም የለ ግብር ኢና ንዛረብ ጓሂድ እስራኤል ዮኒ ኣነ ንዓኻ ማለሲ ከመስግነካ ጥራሕ ዘይኮንኩስ በቃ ዕረፍቲ ኢኻ ይብካኒ ንምንታይ ተልካ ብዘይ የገድስ ተቃዋማይ ድዩ ደጋፋይ ድዩ ወፂኡ ኣብዚ ስቕ ኢሉ ከምዚ ቅጫ ዝቀደዶ ኣፉ ዝፃረፍ ዝነበረ ሕጊ ብምትሓዝካ ሕጊ ንክለምድ ነቲ ኤርትራዊ ሕጂ ኤርትራዊ ፀገሙ እንታይ ድዩ ሕጊ ይፈልጥኒ ዘሎ ተረዲካ ዲሞክራሲ ማለት ስቂልካ ምፅራፍ እዚ ኣበይ ከበይ ማምፅኦሞ ፀርፊ ብዲግሪ ድዮም ብዲፕሎም ፒኤችዲ ዘለዎም ተረዲካ ሕጂ ሕጊ ተትሕዞም ኣለካ እዚ እኹል እዩ እዚኣ ጥራሕ ግበረልና ስኻ ብዝተኽእለና ክንሕግዘካ ኢና ተረዲካ ንኩሎም ኣነ ብዚ ኖርዌይ ዝነብር እዚኣ ሞኒካ ትብላ ካብ ሞኒካ ዘላቶ ሲ እንድዕክ እንደይ ማይ ልኸውን ትኸየ ዘለኹ ረዲካ እዝንና ሓሚሙ እዩ ነይሩ ፀርፊ ጥራሕ ኢና ንሰምዕ ነርና እቲ ፀርፊ ከዓ ካብ ውልቀ ሰብ ናብ ሕብረተሰብ ካብ ሓወይ ፅቡቅ ትሒዝካያ ዘለካ እዚ ሓውና ወይ ሕጂ ምሳኻ ዝዘራረብ ነበረ ወይ እንዳሓን እዩ ዳይናሚክ ዝኾነ ሰብ እዩ ብዙሕ ኣይፀላእክዎን ዳሓን ብራዘርካ እንታይ ዲ መሲልካ ሕጂ ዮናስ እንድዒስ ስኻ ዲኻ ተዓብሱ ኣይፈልጥን ግን እንዳተኸባበርኩም ይህን ሚህ እንዳተባሃልኩም ከምቲ ሓሳብ ምልውዋጥ እዩ ሕጂ ኣብ ኤርትራ እንታይ ኣሎ ስኻ ትፈልጦ እሱ ፈልጦ ኣብ ኤርትራ እንታይ ይግበር ኣሎ እሱ ይፈልጦ ስኻ ትፈልጦ ኩልና ንፈልጦ ኢና ብዘየገድስ እንዳተኸባበርኩም ግንቲ ዮኒ ዝሰርሖ ዘሎ ስራሕ ኩልና ኣፕሪሼት ክንገብሮ ኣለና ፅቡቅ ኣሎ ሕጊ የምህረና ኣሎ ሕጊ የምህረና ኣሎ ዋላ ኦኬ ተማለት ደሓን ትመሃረላ ትኸውን ማለት እዩ ፀገም ሕጂ ሲ እንታይ እዩ እቲ ናይ ፐብሊክ ኦፒ
وتي ناي بابليك اوبين او والله نشي حسب كن بكا انا هاجراوي بكاتي كوكونات يرو بهاجرنا ايزو مسات غرف فلسي خو غرس انا ابا عاركي او تاقل حجن عامل تمس قبل ود شورمتا تميل كان زاربو انا قبل مني من تصرفو زلو منيو أوردو زي بيس زلو I don't know من يصرفو ثاني من دبل من عها صريفك تميل كان تزارب نعها يصرفكوا هذا محاسبة زي زلو رجعوا أنا أنت هونكم يوم أجلس نديو تعرف كايو قال ماله بسميت سنتايو أبزات التوبيك زلانتايا بقى سخاسي كابتن أي كوكونات وتي خاصة بسرعته قال ماله عاتقة قال ماله موعته توبا يوني يعني عيون حاوي حتوتو من يصرفو I don't know مو أبغى جاي تتصرف أنا والله ناسي حسب كاهب سني أنا كان عاقي يصرفكوا أنت خيل كان زربها غصب أبشر قال صنيحهم كلاتنا تردي قالوا نفلتم قال زلخا تردي قالوا روسنا قنيعم تردي قال تخا تردي قالوا تحت بلس تردي قالوا حدا خمسة من أمريكا تردي قالوا أفغانستان كيدو تردي قالوا زي حدا وي نحبا وأردنا بقص الكبردان وتبخل أخواني تردنا أنا كنا تردي كارد وقص حساب بقلت تايد نير حساب تردي كارد دي بقى خلوادي تحساب بقلت صدحري تردي كارد وخي تزارك أس تردي كارد لني تأخذني جرت أو تناقص الكارد أنا تفتر انت توم هجف زلعهم لايك انا تحرطا طفاتنا عوجهم زحاتهم قريطا تاقوت من كنتهم كتصنح او سلطان كبرو عزو علو بزي كربت عطان نساتهم كمدرو او كنت عزفزف من اساي ارتران كنت في قزف اين فكرن كعانب النحنا يأغلوكم لازي تبقسنا لنا انصار تعماتي كلاو انو تخوف بس من اساين تنقلو عقاد خنزي بلو صحف اندقلو رأي واسك بلو بتا دخل كل وطراي ناتو زعاب زينا زبلوه بلجيم كيس كارينا ولو كلتقنا يزلو بلجيم كيس كخيدولو انا خاي سيغا هاي لبلوكم ولو خبزي اخم زي شدت فلتي كابزا بلجيم مصيسي رغيسوا بلجيم بسلام كم زي كيد فلتي كيد كلتقنا كان خارينا ولو رسح ود رسح يلكا ولو تردي قالوا لخبط زينا زبلوه زينا زبلوه بلجيم كيس كارين ناقرس كابز بحال قال لك التعامتن شدش شهرن تزاريبهم عب شجر كودو قني بزوز عارتات قال ماله جيرم يانا حاوي كيمو ابزغنا نقل تنتقني اركادي هاوي كاتي كوكونات وصاي زغنا بيزنس سامو حنسا اذا انا كوكونات حجيس بمنتي عنك فمخا انت سلو دخون يم قال ماله تزاريب كل بزح يتفلقني واو نسو دي ابا وخلا نلا بالله كيمو زغنا كلتقنا يزلو بلجيم كيس قالوا صنيحهم كلاتنا تردي قالوا نفلتم تفتلي حقكم يم سبات ولا بتشكا قبلو ليش دال سباكور تب
Guess double. شكرا لاست جيم تبلك لا ملي اوكي هاي الشي هاي لاست يا جيس بولزي ليتس كوم قافت النظام جيس ليتس كوم ولا نوم Baby, my love. How is sorry? What's it gonna Hey, baca hamna guys. Play, welcome. Thank you for the score.
لا مسويتي kagak kan nih. Oh oke. Belum kasih kena. Wah, bitai, masawitay. Ah? Wah, seendah kau ini dah himatin indah zelasi. Ati Ferzi balas kata lo mante mesin. No, kadam yun, madani grikum, kadam bari. ቀዳም ሓለፈ ትማሊ صباح ቀዳም صباح በረይ ኢልያስ ጋር ሰሙና ሰሙን ተይፍናሎ መጽሪኹም ዳይ ረስዕ ከዳ ትብል ኤክስ እንጃር ያርከ እንጃይ ድልኻይ ሜትካ ድሓወዲ ድሓወዲ ዜና ሰላም ሰላም ጆኻ ብራቮ ብዘይ ተዓድም ከለኻ ካብ ሕጂ ኢንቫይት ይቐርበልኩ ጌስ ኣና ብዘይ ዕድመኩም ኣለኹ ያ دوائك انت رجرح شهرلا قدمنا في جوال 100 سيل يا 100 جايز تاب سجبر تابرينا فاسيل لسكان انجان نيدنا هم كسرنا ولا قراركم دبل جايزكم نيدنا هم كسرنا ولا قرار بهرز قام دون لهم روي ها يقول لهم قرارا رجع رجع جيس دبل سو قرامه رجع مسرع ورنين جيب ያታት አራትና ከይባላሽውና
عسر عمت محورنا عينتنا أبرخنا كله كين بلع كين ستي كين خدن كين بلسك كين معبل جهو حيزوم ناس أنحو القدام عرباويان انقع تفتح لنا لكعخم ناس الناس إرترا غيرنا ترى أنا يو كوز في الليل كنن لبام كل جزء هاجر انت دخيت سلمنتاي هاجر انت عرقت سلمنتاي حزب انت تأمي سلمنتاي انت الكاي لبام ملوسي عشاقنا يملوسوني مو نتوم لبامات نفولطينا نتوم عايشوغن دحر دقيم دخا إرتراواي ترونيكم دحر دقيم زعنوت إرتراي ترونيكم دحر دقيم زت أمي إرتراوناي ترونيكم مو نقولنا أوشتن وطعن نركب أب جنيف 10-30 جزية تمالاليسنا زي تفتحه بتي زي حلل أبواتنا نت زي سمم تسميمهم نت زي سجر سجيرهم أب رتعي أب حقي موجودهم كا إنه قدا إرترا ملوء بملوء تسعيرو ملوء بملوء خا بزي قبرنا ين 10 عام سنة حزبنا من قصنا إنه عد يوهانا نقول لنا مو يوهانا نقول لنا نقع حقوسنا بفلاي تفكر هاجر تحمس بفلاي بزعوا فقر هاجر كم ولادو كم ديو كم بوجرو كيدك أسد حدر أبدك قدلو كيدك أسد كيت أمي كيت أجبره كنا بتومي بتوقم عدي حزبي هاجري دبل أبزد لنا ونقع بقعنا لومي مخرايا دلينانين لومي مقويا قايا دلينانين بزيو أخوي نبلو خا أزحج دلو جزيء سلزن حزب إرترا عابين يشتي أو وشتن وطعن دقدلو حالتات مكلغال من قصدن حزب إرترا وأنا بزوك عنا لعلة ناس النت اتي ملعال الجدا نايبار النت زنبريو الجدا قليل زمسلو سب عشوب دبلا سبيو زي استوعب سبيو الجدا جن عند حقوق عند حر حدا جزيء تسبيرو انت يخون عند حقوق عند حر حنسات الخصيصو اتسباك لا كيدنين مخنياتو بسبب بجير الله يتخيل بقرد قوي كوم يكونن نحنا خاب زي قبرنايو بزي وعلنايو بالشباب دو بخمس غيركم دو كم زغيركم زريفكم دو خمس غيركم سريكم دو كم زيكم تقبر دو اي قبرنا نشبتم صلنا زنري عندنا حيالات هاجران نسلست ورحي مسم ما مسينو نداد خبيرنا شوبينج كبيرنا هلا خبزحنا نسلست ورحي وثلاث ورحي كمان اخل انزانات مالنا ايران نسلست 30 عام تتصور حزب إرترا يوهانا ناي بحقي قدمنا صنا 30 عام دحرنا صنا 35 عام بزي زخونه يخون طيمينا يلو صرغيا خي ويه صمينا عريقنا يلخيم مارره نت زي سجر مسجدل سغيرو بفحشو غصو እሞ በታ ሓደ ኢዱ ባዴላ በታ ሓደ ኢዱ ኣፍራዛ ገይሩ በታ ሃገርና ልምዐ በታ ሃገርና ውሓሰ ንሓይልታት ምክልኻል ኤርትራ ብፍላይ ዮሃና ድርብ ዮሃና እንኳዕ ኣብቃዓካ እንኳዕ መጎሰካ እንኳዕ ሓጎሰካ ንብሎ ነቲ ዘይሕለል መሪሕነትና ነቲ ነቢያትን ሓዋርያትን ንብሎ መራሕትና ኸ እንኳዕ ኣብቃዓኩም እንኳዕ ኸ ነዚ ክትርእዩ ኣብቃዓኩም ነቶም ሕድሪ ሰማዕታት ናብዛ ኣልቢስኩሞ ሃገረ ኤርትራ ከም ሃገር ምስ ዓለም ብሓይላ بغلصما بفلتتا بغلتا بزي تكابو بزي مسوتا كي شرممكم كي قرممكم نزولو دوزو تركمنا دلهم دقيمة دقاقيمة نعاهم عدمن تعنان منيلكم موسان حبن نسمعكم يمو بسم كله 4 مليون 5 مليون حزب إرترا يوهانا خانتهم نبياتن حوارياتن مرحتها هاجر إرترا نابز زبقوا عخمنا كبرن موسان حبن نقباكم يمو كبرن موسان حبن كا يسمعهم نحنا خانزهم ولدو زي أتنحكم نادلهم كم زناتكم نتزمت صدلو قلت 3-4 ولدو بزي تقلبا بزي حاسوت بزي سرقي بزي يخون يخون رعدي فرحي تقبلنا ندمت صدلو ولدو خا كم زقرنا خنا محلال فلو بتناتكم حيلكو أخن ديكو ينخلو جن حدا ربعي وحدا فرقي تسكم تحدر قبرنا قابل نزم أبزدلنا أخون ولا وشتدلنا مو سلازي إرترا مدمت تجر دينيا سالاتهم تمينا زيبلو سالاتهم زي بركوخو من تتكابو مسوتا زمررن تمرر زمصن تمص زصلمتن تصلمته من تتكابون مسوتان عب تحت دخون يخون معرباويان اين بركخن اين سجدن قال تغدالاي سياسا فوركي نوخا حجي نبي ناي نبيات حواريات كا نحن زعد مذهب كعكامو يوهانا خان عقاب في الله مش كلهم مسارحتها يوهانا فلاسفاون كي قد فكا وقال لها تمر ربي لفلاسفها انقعنا بزبك عكا نخلو 10-30 عام استنبخا يفلسفنها انقع رأيك قبل دلمو يوهانا نخلنا انقع حقوسنا انتاي در في مخقاب زوكم اسكخدل حانت تعمتي نمنتاي جلس كنت نحرت حقوشة زي زارب حجي نا يوهانا ترحي دبلاني نمبل 10 عام
ደህና ነህ? እግዚአብሔር ይመስገን። እንዴት ነህ? ተክስልክ ገላርም ላለይ ጀስተልንት ማለት የት ነው የምትኖሪው? ከአንተ ጋር እኔ የት ነው የምኖረው? የምትኖርበት ቦታ ንገረኝ በእናትህ የኔ ቆንጆ፣ የት ነው የምትኖሪው? አንተ ያለህበት አለሁ። እኔ ቤት ነው ያለው እኮ። እኔም ቤት ነው ያለው። ይህ ተጋር ነው የምትኖሪው? ጀርመን። በእውነት እውነት በይ። እውነት? ኦኬ። የጀርመንኛ ቋንቋ እስቲ አንድ ሰላምታ ጠይቀኝ። ይህን ስለማያውቁ ነው። አረ እዚህ ጠጋ፣ ወደዛ ጠጋ በይ። ልጠቀን የኔ ካሜራ ነው ያንተ አይደለም። እኔን ታውቂኛለሽ?